زهير بوعزيز، رئيس تنفيذي لمركز الدراسات الاجتماعية والاستراتيجيات مكتب ولاية سليمان. وبيك عايشك ربي فضلك. المرأة نصف المجتمع والنصف الثاني يتربع على يديه. حبيت أن نتوجه بشكر خاص بحق المدام منوبية بن غذاهم على الموضوعية واللي تناولت بها النص التاريخي اللي نتعرض له اليوم، والحرفية زاد اللي قدمت بها المعطيات اللي تفضلت بها. حبيت نضيف معلومة واحدة بركة، وكونه أول كونسي مونيسيبال صار في تونس صار عام 1898 جنرال حسين في دار حسين اللي هو أحد مماليك معناها الدولة العثمانية الأتراك، دونك عمل له برمي كونسي نتاعو. واليوم اوني دوفون ان بروجي، ان ميجا بروجي اسمه ديسنتراليزاسيون ديكونسنتراسيون في الباب السابع من مسودة الدستور، خاطر حطوا كان مشروع اللامركزية بركة أضفنا له احنا كمقترح توا على أساس باش يناقشوه لا ديكونسنتراسيون، خاطر سي ان ميجا بروجي اللي عمره 155 سنة، لأنه جنرال حسين دون لو طون كان متأثر بالفكر بتاع نابليون 3 فهمني. وفما زوز مقولات شهيرة اللي تبنات على أساسها الإدارة التونسية في تونس. هذا يجرني شوية باش نتفاعل مع المداخلات الآخرين وباش يكون في شكل معناها سؤال. هو اليوم احنا نشوفوا آخر إحصائيات في تونس نلقاو العنصر النسائي 50 فاصل on va arrondir ونقولوا 51% معناها سكس فيمينان 49% سكس ماسكولان. لكن on est confronté في إحصائيات أخرى devant un dysfonctionnement majeur اللي هو عندنا 75% لوريات متخرجات من الجامعات و25% بركة أولاد. قبل 14 جانفي عندنا إحصاء زاد رقم معناها تناولوه بالدراسة اللي يكونوا في مواقع القرار مش في مناصب القرار، المواقع معناها avec toute catégorie confondue عندنا معناها كان مشاركة المرأة 27% تقريبا. فقدامها معناها ديسفونكسيونمون هذا السؤال، وما نحبش ندخل في بوليميك معناها بتاع مساواة وتناصف فهمني. نقول اليوم المرأة إذا كان باش تطالب بالتناصف معناها راهو تمس من البوتنسيال اي سون بوفوار اي سون اوتوريتي او نيفو دو لا كونسيبسيون تاع المجتمع التونسي اللي اليوم نحن مطالبين احنا اليوم. وشنو استهواني انا في الحركه الديمقراطيه هو هالسيستم هذا نتاع الاصلاح والبناء اللي تحط وحده فهمني، واللي دو سيستم تاع حريه وعداله ومن غير واو تضامن وكرامه، دونك دو سيستم ديفيرون اللي المفروض معناها الحركه تبني عليها معناها البرنامج نتاعها والاهداف المستقبليه اللي ان شاء الله تكون دي زوبجيكتيف كونتيفيابل ميزورابل اي رياليزابل دون لو طون. ميرسي. مدام عزة بدرة. عزة بدرة رئيسة جمعية صوت تونس لوازا تونيزي et dans le directif du parti Tunisie Vert. عندي سؤال للسيد بالقاسم، هو باش نقولها باللغة الفرنسوية. Nous savons tous que l'on peut appliquer la polygamie qu'à partir du moment où l'homme garantit l'équité entre ses épouses. هذا معناتها اللي الناس الكل يعرفوه. Et s'il y a des conditions particulières comme pour les guerres, comme vous avez dit, نجم نطبقوا لا بوليغامي. ماذا بيا معناتها تجاوبني علاش هذا جهل من عندي، علاش الرسول صلى الله عليه وسلم تزوج 5 زوجات 9 باهي. وعندي une affirmation avec une question اللي باش نقول لك سي بالقاسم. Savez-vous que la première loi sortie avec le gouvernement de Ranouchi 1 juste après la Fawra هي l'autorisation aux hommes de faire des photos avec la barbe pour leur passeport. Pour moi, ça, c'est un indicateur d'iranisation de notre pays. بالنسبة للرسول صلى الله عليه وسلم وقت يتزوج 9 راهو هذاك الرسول عنده سيتواسيون خاصة. الرسول عنده وضعية خاصة جدا جدا جدا. يعني في حياته الخاصة لا يقاس الرسول ببقية الناس. التشريع ينسحب على الناس الكل، على المؤمنين الكل، الا على الرسول مش معناتها ما ينسحبش عليه التشريع، ولكن الرسول وضعيه خاصه. بالنسبه للتعدديه، تعدد الزوجات، بالنسبه لتعدد الزوجات انا هذول اللي فسرت مليح، قلت راهو
الساعة في المسيحية كان فما تعدد، في اليهودية كان فما تعدد، في افريقيا لليوم فما تعدد، في بالنسبة للإسلام جاء يلقى وضعية كارثية للمرأة. وقت باش يخرج يهز المرأة من مرحلة الوضعية هذيك إلى وضعية تحررية، وهذه روح الشريعة. الإشكالية فين؟ الإشكالية في كونه القراءات الفقهية للقرآن والقراءات الفقهية للنصوص نتاع للأحاديث، وراو الأحاديث اللي تم جمعها 300 سنة بعد وفاة الرسول. البخاري حديث صحيح البخاري بدأ يجمع في الأحاديث 300 سنة بعد وفاة الرسول، يعني وفك 300 سنة وقعت ما إلى اليوم. في حرب 91 خرجت أوراق قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج رجل يقال له صدر على صدر حسين. وحديث موضوع آخر يقول لك يخرج من أمتي رجل يقال له أبو حنيفة هو سراج أمتي، حديث موضوع. فإذا بعد 300 سنة كان ما تحبش التطاحنات اللي صارت بين المذاهب الإسلامية من الخوارج ومن الشيعة ومن السنيين ومن كذا ومن قراءات وفهم، وفما برشا أحاديث موضوعة وقع فيها التحقيق اللي ناس عاشت بعد 100 سنة ويجي يقول لك سمعت عمر بن الخطاب يقول. معناتها الأحاديث الموضوعة